السلام عليكم، مرحبا بكم في القناه ديالي. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. فيديو جديد اليوم ان شاء الله. غادي نهضر على واحد البرنامج سميتو اف اس تي 7. بزاف الناس كيدويو عليه في المغرب، في لي صال كتسمع بهذا البرنامج هذا، في لي فيسبوك، في لي فوروم. بزاف الناس كيدويو على البرنامج وكينصحوا به. اليوم ان شاء الله انا غادي نشرح لكم شنو هو البرنامج هذا الاف اس تي 7 بالنسبه للناس اللي عمرهم ما سمعوا به. ثانيا غادي نعطيكم علاش كيعتمد البرنامج هذا، زعما اون كوا اس كي كونسيست، شنو فيه هذا البرنامج. اخيرا غادي نعطيكم الراي ديالي الشخصي على هذا البرنامج هذا، واش كنصح به ولا لا، سورتو للدراري اللي كيترينوا بطريقه طبيعيه. دونك نتمنى الدراري تعجبكم هذا الفيديو وتتبعوا معايا من البدايه حتى الاخر. الوغ شنو هو البرنامج اف اس تي 7؟ اول حاجه غادي نقول لكم بعدا شكون اللي صاوب هذا البرنامج هذا. اللي صاوبو سي واحد الشخص سميتو هاني رامبود. هذا الشخص هذا معروف بزاف في الفيتنس حاليا ان توكا، حيت علاش؟ حيت سي واحد لو كوتش بروفيسيونيل اللي طلع بزاف ديال الابطال، نوطامون جيريمي بوينديا اي فيل هيد. الا ما كنتوش كتعرفوا هاد الجوج، سوا تكونوا فريمون ما كتفرجوش في اليوتيوب ولا في الانترنت، ما كتدخلوش بزاف ان توكا في الدومين ديال الفيتنس، حيت معروفين بزاف. هاد الجوج هادو فيل هيد دا مستر اولمبيا 7 المرات، جيريمي بوينديا داها 4 المرات. دونك سي دي بيرسون اللي ما معروفين بزاف، اللي خلاو هما اللي عطاو اون فيت المصداقيه لهذا البرنامج هذا ان توكا بالنسبه للناس لو غون بوبليك. هذا البرنامج هذا شنو كيعني، ولا اف اس تي 7 شنو كتعني؟ اف اس تي ما كتعنيش فاكولتي سيونس تكنولوجي، كتعني فاشيا ستريتش ترينين. دونك فاشيا ستريتش ترينين اول مره كتسمعها كتقول شاد العجب هذا، شاد التخربيق. فاشيا شنو كتعني؟ من بعد ما قلبت في الانترنت ولا على ما فهمت تقريبا، فاشيا كتعني واحد الغشاء كيكون داير على العضله. والهدف ديال هذا البرنامج هذا هو انك غادي تجبد ديك هذا الغشاء هذا اللي داير بالعضله، اللي غادي يساعد ملي غادي تجبد داك الغشاء، غادي يساعد في النمو العضلي ديال ديك العضله اللي فوالا مختصه. كيفاش غادي تجبد هذا الغشاء هذا؟ غادي تجبد بفضل داك الرقم 7 اللي كاين في البرنامج اف اس تي 7. هاد 7 هادي علاش شنو كتعني؟ كتعني بانك في الاخر ديال كل حصه، باغ اكزومبل في الصدر، الاخر ديال الحصه ديال الصدر غادي دير 7 سيريات ديال واحد التمرين ديزولاسيون. غتختار ان اكزرسيس ديزولاسيون. باغ اكزومبل في الصدر ليكزرسيس ديزولاسيون سي هما لي زيكارتي او لا البولي فيزافيس. هادو سي دي زيكزرسيس اللي كيخدموا غير الصدر. دونك غادي تعزل ان اكزرسيس ديزولاسيون وغادي ديرو 7 المرات، 7 سيريات، ولكن بواحد الطريقه اللي هي سريعه، يعني بانك غادي ترتاح غير 30 ثانيه حتى 45 ثانيه ماكسيموم، وغادي تخدم بواحد الفوليوم اللي هو طالع اونتر 12 ريبيتيسيون 12 مره حتى 15 مره. دونك تخيلوا معايا الدراري بان الا درتوا هذه الحصه هذه بهالطريقه، لا كونجيسيون اللي غادي تكون عندكم غادي تكون واحد النيفو خيالي. لا كونجيسيون الدراري اللي ما كنتوش كتعرفوها راه هضرت عليها في بزاف ديال الفيديو قبل. الا كنتو كتفرجوا في دوطخ يوتيوبر نوطامون هابط ادريسي، كنظن بانه كيمعني على لا كونجيسيون كيقول لها لا بومب. ان توكا لا بومب باللونجلي هي بامب لا كونجيسيون. الا كنتو فوالا فهمتوا شنو هي المعنى ديالها، سي ملي المسكل كيتنفخ بالدم، اي دونك باغ اكزومبل في الاخر الحصه كيبان لك المسكل عامر، اون فيت راه كيكون كونجيستيوني. دونك هاد لا كونجيسيون هادي ملي المسكل كيعمر هو اللي غادي يخلي ديك الغشاء يتجبد، اللي غادي يساعد في النمو العضلي. ولكن بزاف ديال العلماء كيقول لكم كوا هاد القضيه هادي تقدر تكون شويه ماشي بصح. دونك الا بغيتو تعمقوا اكثر في الموضوع، بغيتو تشوفوا واش بصح ولا لا، واش نيت كاين شي ايفي، واش سيانتيفيكمون ممكن، ديك الساعه الخدمه ديالكم الا بغيتو تعمقوا اكثر. ما غاديش نهضر عليهم في هذا الفيديو حيت ما بغيتش تكون الفيديو طويله بزاف. دونك هذا هو المعنى ديال اف اس تي 7. دابا علاش كيعتمد هذا البرنامج هذا؟ كيعتمد اول حاجه على بيان سور داك الرقم 7 اللي هضرت لكم قبيله، هذا هو الاساس ديال هذا البرنامج. في كل حصه غادي دير هذه الخدمه هذه. ثانيا كيعتمد على ستريتشين. ستريتش بالعربيه هما لي بالفرنسي لي زيتيرمون. دونك لي زيتيرمون مهمين بزاف، غادي ديرهم قبل ما تتريني، خلال الحصه ديال التمرين، اي من بعد الحصه ديال التمرين ديالك. دونك غادي تاثيرا او ماكسيموم في هذا البروغرام هذا، تاثيرا بزاف. لي زيتيرمون الدراري مهمين بزاف في المسكولاسيون، مهمين في الحياه اليوميه. دونك شي حاجه اللي هي مزيانه في البروغرام اللي غادي تساعد اول حاجه سولون هاني رامبود بانك غادي تجبد هذا الغشاء اترافيغ لي زيتيرمون، حيت كتجبد المسكل ديالك. ثانيا غادي فوالا تنقص عليك لو ريسك دو بليسور. شحال من حاجه فيهم منافع لي زيتيرمون. حاجه اخرى عاوتاني علاش كيعتمد هذا البروغرام، كيعتمد في الترينين في لونطرينمون، بانك ضروري اي مسكل غادي تبدا به غادي تخدم بلي زيكزارسيس دو ماس، لي زيكزارسيس بولي ارتيكولير. شنو هما لي زيكزارسيس هادو؟ حتى هما درت عليهم فيديوهات قبل، دخلوا لاشين قلبوا فريمون كنشرح بزاف ديال لي تيرم. غادي نذكرهم دغيا. لي زيكزارسيس دو ماس لي زيكزارسيس اللي كيخدموا بزاف د العضلات في دقه واحده. باغ اكزومبل في الصدر
كاكزرسيس دو ماس هو ديفلوبي كوشي ولا بالونجلي البنش بريس. هنايا كتخدم الصدر الكتاف والتريسبس. دونك البنش بريس الدراري ضروري باغ اكزومبل كنت غادي تخدم الصدر غادي تبدا به هو الاول في البروغرام، ما غاديش تبدا بشي حاجه اخرى. غادي تبدا به غادي تخدمو مزيان، ولكن غادي تخدمو بواحد الوقت ديال الراحه ما بين دقيقه ونص حتى لجوج دقائق. دونك لي زيكزارسيس العاديين غادي ترتاح فيهم ما بين دقيقه ونص حتى لجوج دقائق، ولكن في الاخر غادي دير واحد التمرين فيه غادي ترتاح فيه مده قصيره. حاجه اخرى عاوتاني بالنسبه لهذا البروغرام، هاني رامبود كيقول لكم بان خاص الواحد يشرب الماء بزاف باش تبع البروغرام هذا. اول حاجه حيت البروغرام صعيب بزاف، دونك الا تبعتيه راه كي فريمون غادي تسخسخ معاه، دونك بزز منك غتشرب الماء حيت غتعيا بزاف. ثانيا الماء عنده واحد المنافع بالنسبه لهذا ليفي هذا اللي كيهضر عليه بانك غادي تجبد داك الغشاء. دونك الماء عنده بزاف ديال المنافع كيأكد عليه بزاف. دونك شربوا الماء قبل ما تبداو لونطرينمون بوندون ابخي خلال اليوم كامل. دابا غادي نعطيكم الراي ديالي الشخصي على هذا البروغرام هذا، وفوالا سورتو بالنسبه للناس اللي كيترينيو بطريقه طبيعيه. الوغ هذا البرنامج الدراري انايا الاف اس تي 7 انا سمعت به دابا واحد 3 سنين فين سمعت به، وقررت باش نتبعو ولا نجربو مده ديال اسبوع. وقدر نقول لكم بان داك الاسبوع اللي جربت فيه الاف اس تي 7 من نهار الاثنين حتى نهار السبت كان ما بين اصعب اسابيع اللي دوزت في حياتي في لونطرينمون، حيت لونطرينمون كان واحد لانتونسيتي الدراري، واحد الجهد خيالي. ان توكا نيفو ديال البروغرام هذا طالع سورتو الا تبعتيه على ليتر، يعني ما كتغش، كتحاول تبع لي سيري وتحاول تمشي حتى لي شيك وتحاول تخدم. الا تبعتيه راه فريمون واحد المجهود غادي دير من الجسم ديالك خيالي. اللي انا عاقل باغ اكزومبل اللي خدمت الحصه ديال الرجلين نقدر نقول لكم بانه واخا نعس 24 ساعه ما غاديش نريكوبيري منه، حيت مجهود كبير بزاف سورتو الا درتي السيمانه كامله. دونك داك الوقيته بون ملي شفت بان كنت كنعيا بزاف ايتو، شفت بان البروغرام ما دارش ليا. حيت علاش؟ حيت لا ريكوبيراسيون ديالي ما غاداش مع لي فور اللي كنخرج من الجسم ديالي. هاد القضيه مهمه بزاف الدراري، خصكم تدخلوها في دماغكم. بزاف الناس في لاصال كيسحاب لهم شحال ما خدموا شحال ما غياخذوا. سي با فري الدراري في الميسكولاسيون كتطلب منك تخدم قاصح ولكن تخدم بذكاء، يعني خاصك تمشي على حسب المستوى ديالك. بزاف الناس كيدخلوا لاصال ساعتين 3 سوايع وبقى يخبط في الحديد كيسحاب لي بانه غيتزاد، سورتو الا كان طبيعي راه ما غاديش تزاد اخويا. علاش؟ حيت الريكوبيراسيون ديالك ما غتخليكش تزيد. الريكوبيراسيون تما فين كيطلع الميوسكل، دونك الا ما كانش عندك قويه ما غاديش تزيد. هذا البروغرام هذا سي ان بروغرام اللي دار بور الناس اللي هما افونسي، فيه بزاف ديال الفوليوم، يعني راه حصه واحده تقدر تدفع فيها بزاف ديال الثقل. اغلبيه الناس ما يقدروش يديروا هذا البروغرام هذا. دونك الا كنتي ديبيوتون ولا كنتي انترميديير عندك واحد النيفو شويه، يعني يلاه بادي ولا عندك واحد عام حتى العامين ديال الميسكولاسيون بطريقه طبيعيه، انا صراحه ما ننصحش لك هذا البروغرام هذا. نقدر ننصحوا للدراري ناتوريل اللي هما فريمون نيفو طالع، يعني فوالا مولفين لونطرينمون، عندهم لوندورونس، عندهم لا فورس، ليكسبلوزيفيتي، لا سوبليس، كياخذوا لي سوبليمون كوريكتومون، الماكله كوريكت. دونك هادشي كامل نقدر ديك الساعه ننصح بهذا البروغرام هذا فين غيقدر يعطيك دي ريزولطا. مي الا ما كنتيش في هذه القضيه هذه بعد منه. دايور هذا البروغرام هذا صاوبو هاني رامبود قلت لكم قبيله، جيريمي بوينديا وفي الهيد، راه سي دي جون اللي هما فوالا ماشي طبيعيين. راه ما في الهيد وجيريمي بوينديا راه ما كياخذوش غير الخبز والزيت العود، راه كياخذوا بزاف د الحوايج كيدقوا في الجسم ديالهم هرمونات. دونك سي واحد نيفو اللي هو فايت الناس العاديين بطريقه كبيره بزاف. يعني الريكوبيراسيون ديالهم باغ اكزومبل نتايا تقدر تريكوبيري في 72 ساعه، هما يقدروا يريكوبيريو في 24 ساعه، يقدر يعاود يخدم الصدر الغد ليله بغاو، ما عندوش مشكل. دونك هادشي اللي كاين بالنسبه للفيديو هذه. خلاصه القول هذا البروغرام هذا ما غاديش ننصح به 99% ديال الناس، حيت انا عارف بان 99% ديال الناس اللي كيترينيو في لي صال الناس اللي هما فوالا ماشي شي نيفو اللي هو طالع بزاف. من الاحسن اختاروا واحد البرنامج اللي يكون غادي مع المستوى ديالكم، يبانوا لي زيكزارسيس مزيان، ريكوبيراسيون مزيانه دقيقه ونص بحال هكا، وتحاول نتايا تزيد في الصعوبه على حسب المستوى ديالك. كل مره حاول تزيد كيلو، حاول تزيد نقطه، حاول تزيد سيري. دونك كل مره الواحد يحاول يزيد بشويه هذه هي احسن طريقه بالنسبه للناس اللي هما ناتورال. دونك هذا هو الراي ديالي الدراري. الا كان عندكم شي راي اللي هو معاكس ولا كانت عندكم شي فكره على الاف اس تي 7 بغيتو تناقشوها ولا بغيتو تبارطاجيوها معايا، كتبوها في لي كومونتير. فريمون انا بغيت نعرف الراي ديالكم في الدومين هذا، سورتو الدراري اللي فوالا كيقلبوا كيبحثوا. بارطاجيو معايا الاراء ديالكم، غادي نقراهم في الكومونتير. دونك كنتسنى الدراري فوالا لي كومونتير ديالكم. وكالعاده الدراري ما تنساوش من هنا تبارطاجيو الفيديو
اول حاجه تشتركوا في القناه الا كنتوا باقيين جداد معايا. ثانيا فوالا دائما تاكلوا ترينيو وتنسوا وبقاو دائما موتيفي الدراري. لا موتيفاسيون مهمه بزاف. ان شاء الله فلوسكم بزاف.